هاي العجينة أنا بدي أعملها. شايفين؟ طبعا هاي الخلطة العجينة تبعنا فيها لحمة، فيها بصل، فيها فليفلة، بندورة، خرشوف، حاطة صويا، رمان، طبعا شوية قرفة. أي أكلة مغذية لازم تضيفوها بالأكل اللي هو أصلا مضر، واللي احنا عارفين إنه العجينة، هاي العجينة اللي احنا مجهزينها، واللحمة مضرة للجسم، لذلك بنحط مع الإدخال الخرشوف بيعطي تنظيم للكبد. أي سؤال بدكم تسألوني أنا حاضرة، ما عندكم مشكلة. وهدول الحلوين التنتين اللي جالسين معي بالمطبخ كل وحدة بدها تعمل عجينة تبعها، ماما صح؟ يعني تشالنج اليوم مميز، مزبوط؟ حنشوف مين أحلى عجينة. لنشوف مين أحلى عجينة. أوكي عادي؟ لا طبعا. محتاجة. يا سلام عليك يا ريتا، شو عم تعملي مامي؟ أنا عم بعمل العجينة تبعي، وأنا عم كل وحدة عم تعمل عجينتها. أنا سويت عجينتين. يا سلام ما شاء الله تبارك الرحمن. حتاكلوها؟ إيه طبعا. أيوة. It will come to my tummy. نحن عائلة جميلة ونأكل سوا ونعمل أكلا جمالا جميلا رائع، ونحن لا نزعل من بعض أبدا، ولكن أحيانا لماذا؟ وخلصت العجينة وصاروا يلعبوا. شو عم تساوي؟ أنا عم برسم قلب. واو والله حلو. قلب مين هذا؟ قلب مامي؟ ايه وانا كمان بدي ارسم قلب. شو بدك ترسميه؟ قلب بس شكل ثاني بحركة ثانية. وحصل اللعب العجين والطحين. ياي شو عم تعملي انت؟ قلب. اما هاي قمة المشاغبة. من جد. كبوا هذا الطحين في الزبالة. في زبالة؟ في زبالة. مو حلو. لا والله ما حلو. حسوي أحلى، حسوي أحلى. وهيك آخر منظر بدنا نحطه بالفرن. شو رأيكم؟ يلا عم يستووا. مين بده وحدة؟ يا عيني أنا همي. وانتهت العجينة وأبونا ما بيقدر يستنى. إن شاء الله ألف صحة يا رب وتسلم إيدي.